اليوم جاي بالطريقة لعيون المشتركين. أول شي عيال، نخش هنا الهدايا. أوكي، نفتح الهدايا. في هنا هدايا جائزة اللعيبة الأوفياء. أوكي، نخش عليها. نسوي مثلا 1. أوكي، نسوي هنا 1، ننتظر لين يكمل. اوكي، الحين نكمل ونسوي مثلا 4. المهم حسب اللي انت تبغى فيه. نسوي 4 وننتظر. اوكي، مثلا نسوي 6 كمان. اوكي، نروح هنا نسوي 6. اوكي، الحين هنا سو انت الرقم اللي تبغاه، مثلا يعني عادي 5 ساعات 6 ساعات 7 ساعات مو مشكلة. اوكي، مثلا انا الحين راح اسوي 6 ساعات. اسوي بحث هنا وسو استخدام. انتظر لين يطلع لك قائمة بيضاء. مثلا هنا لو طلع القائمة البيضاء هذه يعرف ان الهكر معاك ضبط. خلاص اوكي، الحين نطلع، روح الجزيرة او روح الصيد وارجع. اوكي، انا ما ابغى اروح الصيد وارجع علشان الحساب حقي ما يطلع تحت ويقفلون علي اللعبة وكذا، بعد ما راح اقدر اسوي لكم شيء. اوكي، الحين مثلا خشيت الصيد او خشيت المزرعة الثانية الجزيرة ورجعت، تخش على الهدايا، تروح هنا بتلاقي كل شيء تمام. اوكي، روح هنا بيع اللي انت تبغاه. مثلا لا تبيع كثير، بيع مثلا يعني 7000 او 6000 كده. مثلا انا راح ابيع 33 الف قطعة. اوكي، سوي استخدام. شوفوا ايش يطلع لنا. ننتظر شوفوا كم يعطينا، يعني اعدادات ونار وفلوس. وشوفوا ايش ويعطينا كوبون. وشوفوا الدنانير كم. انت حسب البيع، كل ما بعت اكثر كل ما لقيت دنانير اكثر. الحين انا لقيت 695 دينار. اوكي، سوي استخدام. اوكي، شوف الدنانير كل شيء تمام، ما في يعني يقول لك والله وهمي ما ادري ايش. لا، ما في وهمي، كل شيء تمام ان شاء الله. المهم كل شيء هذا شوفه. والحين الكوبونات اللي انا ملاقيهن، شوف النار هذه استخدمها. اوكي، والكوبون هذا استخدمه. اوكي، كل شيء تمام، ما في شيء تغير. شوفوا، يعني في عيال يقولون والله بزور طريقة وهم من لا يا عيال، بالله قبل ما يقفلوه الشركة، يعني ما تقفل هذه الطريقة سريع، كل واحد يسوي الطريقة اللي انا اسويها. وبالله